السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم أبو مجتبى العراقي، صاحب ديوان كنز المعرفة للعلوم الروحانية. شلونكم ولدي؟ شلونكم بناتي؟ إن شاء الله بألف خير. شلونكم خواتي؟ شلونكم أخوتي؟ احنا قلت لكم بدينا بسلسلة البرج والطلسم الخاص لكل برج. سوينا احنا برج الحمل وسوينا برج الثور، وهسه ان شاء الله نبدي بالجوزاء. برج الجوزاء، ومثل ما قلت لكم لازم تشتغله على الساعة، وهم أعيدها وأقول لكم إياها عندي بالفيديوهات، اليوم والساعة السعيدة والنحسة. ترصد برج الجوزاء وعلى ساعة عطارد. خوش، نجي نشتغل الطلسم. طبعا هاي احنا نستعجل بسرعة على مود ما اريد اطول عليكم. هسه نبدي بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. نبدي 1 1 5 2 1 5 61 1 2 3 5 1 5 1. حرف اللام 1 2 3 17 ميم 1 2 3 0 لام راء ميم أليف لام ميم 11 راء حاء لام 23 هذا طلسم برج الجوزاء. ماشي اخوتي، هم راح اعيد لكم اياه. الرجل ينقشه على الفضة والبنية تنقشه على الذهب. ما موجود لا ذهب ولا فضة، تنقشه على جلد غزال. البخور شنو؟ حرمل، ملح خشن، وجاوي. هاي من تخلص الطلسم تبخر بيه، وإن شاء الله تشوفون بيه ألف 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 خير. ولا تنسون الاشتراك ودعمكم لنا باللايك، وتقرون الفاتحة على أخواننا أخوة الشهداء وشهداء العراق والمسلمين. ولا تنسون والدي بس بالفاتحة، ونسألكم الصلاة على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم أبو مجتبى العراقي، صاحب ديوان كنز المعرفة للعلوم الروحانية. شلونكم متابعين؟ إن شاء الله بألف ألف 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 خير. احنا قلت لكم احنا إن شاء الله بدينا بسلسلة. كل برج والطلسم مالته والخاص بيه، وإن شاء الله هذا بيه فوائد كلش قوية إن شاء الله، للرزق، للحفظ، والله الحافظ والله الرازق، بحق محمد وآل محمد، والسامعين إن شاء الله بألف ألف ألف خير. هسه نبدي بالبرج الرابع، برج السرطان. برج السرطان مثل ما قلت لكم نرصد الساعة اللي خاصة في برج السرطان. برج السرطان الساعة مالته هي القمر، وهم أعيدها وأقول لكم موجود بالفيديوهات، موجود عندي الساعات وشلون تقدر تشتغل بيهن. هسه نبدي إن شاء الله بالبرج، برج السرطان. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. أنا اعذرون كل شوية مكبر لكم الطلسم على مود يصير لكم أوضح. نبدي بالصلاة على محمد وآل محمد. أنا قاعد أغيركم ترى بالألوان بالأقلام عمود يصير عندكم واضح. 7 1 1 2 1 1 8 1 لام 188 3 1 لام 1 1 1 2 3 تاء 1 8 1 2 3 4 5 0 ميم 1 1 1. طبعا هذا بقسم بحق هذا. هذا طلسم برج السرطان اخوان، هذا يتبخر حرمل لبان ذكر وجاوي. ماشي اخوان، هذا طلسم برج السرطان. مثل اهم اعيد اقول لكم وياه، البنيه تشتغل على الذهب والرجل يشتغل على الفضه، ما لقيت اشتغله على جلدة غزال. واخوان انا اكثر من مره اكرر واقول الله يوفقك، لازم بناتي لازم تشتغلون شغل مضبوط لكم. لا حد يقول لي ها ما حصلت مي ورد وزعفران، اصير اكتبه بقلم جاف، يصير اكتبه بورقه. اخوان كل شيء له طاقه، الفضه لها طاقتها، الذهب لها طاقته، الجلد لها طاقته، مي الورد لها طاقته، الزعفران لها طاقته، هاي كلها طاقات ايجابيه تقوي الطلسم. لا تقول لي ماكو، يعني انت قاعد تروح وتتعب، وهذا في الشيء يساعدك يا اخوان، هاي مساعده الله المساعد. انت اشتغله فدوى عينك واشتغله مثل ما اقول لك، هذا كلهن يشتغلن لازم اذا بالجلد يشتغلن بماي ورد وزعفران، تخبطه على كيفك وتصفيه وتكتب بيه. ماشي اخوان، ونسألكم بالدعاء ونختم بالصلاة على محمد وآل محمد.